اول حاجه عرفنا بحضرتك. انا اسمي حامد عيد التبع سراج، اساسا طبيب بيطري، لكن اصطدمت في الحكومه ان مش قادر امارس عملي كطبيب بسبب السلبيات اللي موجوده. فبدات افكر في انشاء المكتبه، فانشاتها سنه 80 وكانت بدايتها كانت دينيه، لكن بعد كده اكتشفت ان لازم ان انا اوسع النشاط، وحاولت ان انا اجيب كل الكتب من كل المصادر، لدرجه ان المكتبه دلوقتي تعتبر المكتبه الوحيده في بورسعيد اللي بتشع نور على المجتمع، ومش المجتمع البورسعيدي بس، المجتمع كل مصر بتيجي بورسعيد لازم تزور المكتبه عشان تشوف الجديد فيها او القديم اللي هي ما شافتوش قبل كده تيجي تلاقيه في المكتبه. لكن اكتشفت ان الحكومه مش عايزه كده، او الجهات الاداريه مش عايزه كده، فطبعا اخذت طرد. يعني ايه سبب المشكله اللي حصلت؟ السبب المشكله ان انا اساسا عملت مزاد، الشركه عملت مزاد على اساس بيع المحل، فطبعا تقدمت للمزاد ده وقدر ربنا ان انا يرسى عليا المزاد ب 1500 جنيه ايجار للمحل، مع العلم ان الايجارات المحلات المجاوره لا تتعدى 80 جنيه و90 جنيه، لكن هم فرضوا الكلام ده، مع انهم وكمان هم كانوا متوقعين ان لازم المحل ده يبقى ب 500 جنيه، لكن المزاد جاب لهم 1500 جنيه. ورغم كده ان رئيس مجلس الاداره اصر ان يخلي المجموعه اللي زايدت انها تتعاون مع بعضها تشوف اللي يقدر يزود، على اساس ان الشركه محتاجه فلوس. فاعترضت انا على الكلام ده، لان المزاد انتهى، ما يجبش ان هو يتعدى يغير. فهو اصر ان يعمل مزايده تاني، يشوف مين اللي عايز اكتر، والكلام ده ارتفع سعر المحل ل 2200 جنيه الشهر. طبعا ده كان عبء عليا جامد، فاضطريت ان انا الجا الى القضاء وما دفعتش من يومها، لكن لجأت للقضاء مده السنين اللي فاتت دي كلها، وكنت بتغرم فعلا 500 و600 و700 جنيه شهريا مصاريف قضائيه، على اساس ان انا اتفادى ان هم اطرد. لكن ان الاوان ان هم يعني كسبوا القضيه واصروا ان هم يطردوني على اساس ان انا ما دفعتش اللي هم كانوا عايزينه. فانا دلوقتي يعني محتار، ان يعني مثلا حاجه تهد نفسيا الواحد نفسيا، ان مثلا يتحطم في امله، او يتحطم في مشروعه، او يتحطم في كل ما يملك. يعني هشتغل ايه؟ هشتغل صيع؟ ما اعرفش اشتغل صيع، يعني هشتغل اي حاجه تانية ما اعرفش اشتغل الا ان انا اكون مثقف واستقبل مثقفين، لان هم دول اللي بتجاوب معاهم وبيكون في فكر بيني وبينهم، لكن الاخرين انا ماليش دعوه بيهم. فده اللي حصل يعني. طيب والناس بقى تطلب منهم بايه عشان يساعدوك مثلا في اللي حصل ده؟ انا اطلب من ان احنا ينشر هذا الموضوع على المستوى العام، على اساس نشوف الناس دي هل تقبل المكتبه دي تستمر ولا لا، ولازم الشركه تغير رايها او تعيد نظر في امرها، لان لا يصح ان يكون مكان مصدر ثقافي الوحيد في بورسعيد وقد يكون في الجمهوريه ان هو المكان ده يتهدم بالطريقه دي وبالشكل المزري دي، لما يجيبوا هم 6 عمال ومنهم كمان وموظفين 6 تانيين يتعاونوا مع بعض ان هم يرموا كل الكتب في الشارع، فده يعتبر منطق مقلوب او منطق يدفع للجريمه. يعني وانا طبعا انا مش عايز الكلام ده، فطبعا سلمت امر ربنا ويفعل الله ما يشاء. يعني ده اللي حصل يعني. طيب يعني عايز مثلا الناس تيجي تساعدك في لم الكتب او تنظيمها او لم الكتب؟ مشكلتي ان انا ما عنديش مكان، ان انا يعني ده مكان رزقي الوحيد، ومكان اللي بيقويني، وما اعرفش اقعد على قهوه، ما اعرفش اروح اي مكان غير مناسب، الا ان انا اقعد تبع الثقافه وبستقبل اي حد يخص هذا الموضوع. فبالتالي لو انا يعني احتجت حد عشان يلم، انا مش محتاج حد عشان يلم، انا محتاج حد عشان يفرد المكتبه وتنشط تاني وتبقى زي كل الناس، يعني تبقى لخدمه الناس والخدمه الجماهير، زي ما هم بيدعموا مثلا فرن عشان يبيع عيش، ويدعموا اماكن تانية عشان تنشر للجماهير اي حاجه. فده مكان اهم
المكان الثقافي اهم، لان يعني لو حصل ان تجهيل للمواطنين فبالتالي هتبقى غابه. وزي ما احنا شايفين دلوقتي الارهاب بيزداد ليه؟ لان الثقافه قلت، فطبعا بالتالي بتلاقي كله بيتحول لمجرمين، واحنا والدوله بتحارب عشان تحارب الارهاب. طب ما ده من ضمن حرب الارهاب، ان انا بحجب مواطنين ان هم ياخدوا افكار سيئه ويجوا ياخدوا الافكار المنيره على اساس يستقيم حياتهم، ما يبقاش الامور بالطريقه اللي هم بيعملوها دي. يعني ضد كل حاجه صح. يعني ده الموضوع. طيب وبالنسبه للكتب دي كده حضرتك بتسيبها بالليل من غير حراسه ولا؟ انا مضطر ان انا اسيبها من غير حراسه لان ما فيش سبيل غير كده. يعني هو اولا عنصر المفاجاه بالنسبه لي ان ما ادونيش فرصه ان انا افضي المكتبه عشان هيخلوا، ولكن هم عنصر المفاجاه اضطريني ان انا اكون كده. وفي نفس الوقت انا لما اجيب حرس ما هيعمل ايه؟ يعني هو ما فيش سبيل، بضطر ان انا لما يجي ميعاد مشواري وسيبها حسبي الله ونعم، حصنها بحسبي الله ونعم الوكيل، لكن لان ماليش حول ولا قوه ان انا اعمل ايه. فطبعا بسيبها والله اعلم بيسرق منها ما بيسرقش منها، انا ما اعرفش. يعني كل الامور ما سايبه كده.